السلام عليكم شباب، وياكم عبد الله سالم من قناة عرب اونلاين. مثل ما تشوفون شباب، اليوم درسنا عن يعني شلون تحصلون بطاقات Google Play، كارتات Google Play، شلون يعني تحصلون قريات، شلون تحصلون جواهر، شلون تحصلون اي شيء. هذه درس يعني فقط للي يلعبون لعبة Clash Royale. يا شباب اللي يلعبون Clash Royale، انا قلت خليني اسوي فد شيء افيد نفسي وافيدكم. يا شباب، مثل ما تشوفون، اللي يريد قرية يجيني بال clan بال Clash Royale، يعطيني بس البريد مالتها. يعني هو اللي يريدها قرية نقول مستوى فد 90، يعطيني البريد مالتها، وأنا بعد عليه راح أقدر آخذ الرقم السر مالتها، أنا أجيبه وأنطيه إياه. يعني هاي صحيح هي الشغلة هيك حرام، بس هي أصلا Clash حرام، يعني ما بيها شي حرام. ثانيا، اللي بطاقات Google Play، انا عندي هواي بطاقات يا شباب، وانا اشحن ايضا، يعني اعرف عندي موقع اقدر اجيب من البطاقات مال Google Play، اعطيكم Google Play، لكن الشغله بيها يفيد واستفيد. يعني شلون يا شباب؟ مثلا تعالوا ادخلوا ب clan ي، حاليا هو راح يصير بالكلانات المحليه بالعراق، اسم ال clan عراق Forever، هذا ال clan اسمه، هذا اسم ال clan، وهاي بس اللي يلعبون Clash Royale. هذا اسم ال clan، الكؤوس تقريبا 14,440 هيج تقريبا، يعني بهاي الحوالي. شعار القبيلة شعار جمجمة لون صفرة ودار مدارها اسود، يعني الجمجمة لون اسود مبينة كلش. اول شخص بالقبيلة كؤوسه تقريبا هيك فد 200 2220، اسمه عراقي راقي، والقائد اسمه مودي. يعني مبينين يا شباب. هذه للي يريد، يعني تعال بال clan فقط، يصير نشط، ادعم، خلال ساعة ساعتين انا راح اعطيك بطاقة Google Play، او انطيني البريد اللي انت تريده. جرب وتعال، ال clan جدا نشط، حتى تفيدوني وتستفيدون يا شباب. اذا غلطوا هاي طلعوا من ال clan اذا ما انطيتكم. وهذا كان درس اليوم يعني شباب، قصير وهاي، بس حبيت افيدكم يا شباب. تريد تجي، تريد ما تجي، بعد بكيفك يا شباب، الشيء عايدكم. هاي يا شباب، لا تنسون like او dislike اذا ما عجبكم الفيديو، ولا تنسون الاشتراك بالقناة حتى يوصل لكم كل جديد.